هبر هبر مليان قبر، وإذا ما عرفتي اسألي عنه أبو عمر. هو بيرافقك وبيقعد حدك وبينام معك وبقوم معك وبيضل واقع حدك. مخدة؟ لا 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 لا، هو موجود بروحك. شعر؟ ممكن؟ ممكن. هبر هبر مليان قبر، وإذا ما عرفتي اسألي عنه أبو عمر. الشعر. الشعر؟ الشعر. هيدي النسوان، النسوان حبيب قلبها الشعر، حبيب قلبها تظبط حالها، حبيب قلبها تضلها مبسوطة. الله ليكن نحن رجال، آخ يا قلبي آخ. ماشي، thank you لك. ميرسي. هبر هبر مليانة قبر، وإذا ما عرفتوها اسألوا عنها أبو عمر. هبر. شو؟ ايه هبر هبر مليانة قبر، وإذا ما عرفتوها اسألوا عنها أبو عمر. مين أبو عمر؟ مين أبو عمر؟ مين أبو عمر؟ يا خيي ما هو السر مع أبو عمر. مع أبو عمر؟ نعم. دكتور فلس. ليكي هاي هذا السؤال، هو بينام معكم وبقوم معكم وعايش معكم، وإذا كنت زعلانة بواسيكي. شو مخد؟ مخدة. تخت تخت تخت. الله قولي لهم شو؟ تخت. بحلم بيك أنا، بحلم بيك ترارا، وبأشواقي مستنيك. thank you لكم. أهل الأردن بقلبي، وشعب الأردن كله عراسنا، بلدكم لبنان، ونحن لبنان بالمآسي اللي مرقنا فيها بضلوا جنة، وبيستقبل كل أهلنا بدول عربية. أهلا وسهلا فيكم. أهلا فيك. عن جد thank you لك. thank you. يا أم التخت أنت، تعي يا أم التخت. شو قولي لي للأردن؟ بدي أقول لك شو جواب الهبر هبر، بس شو هو؟ بدي أعرف شو هو. بدك تعرفي؟ بعد الفاصل رح خبرك. اسمها هبر هبر ومليانة قبر، وإذا ما عرفتيها اسألي عنها أبو عمر. هي بتعيش معك، بتنامي هي معك، بتقومي هي معك، بترافقك، بتقعد حدك، بتواسيكي. عيب أقول. لا شو؟ لا لا تعي تعي، ما تروح نيتك بعيدة. لا لا ما فيها نية، لا يا مشحرين، واللي شفتوا البنات صاروا ياخذوا نية. لا ما فيها نية. ما فيها نية؟ لا ما فيها نية، نيتها سليمة كتير 100%. فيها قبر؟ شو قبر؟ شو بوتوكس يعني؟ تليفوني. تليفوني؟ تليفون أو صح؟ شو شو قربتي؟ هو شو؟ مخدة. مخدة؟ هي بترافقك، بس هي موجودة بروحك. روحي لكان. روحك؟ قولي لهم جمالي. شو؟ قولي لهم جمالي. جمالي. جمال مين؟ جمالي. جمالة هي. مزبوط يعني. لك ايه جمالة، هي ما عرفتها، بس نحن بعد الفصل رح نقول لها اياها. thank you لك. welcome. هبر هبر مليانة قبر، وإذا ما عرفتاش اسأل عنا أبو عمر. نسوان. نسوان البشرية. الله. الله. أنت شكلك بتحب النسوان. لا يا أخي. ليك برأيك أنت معقول يكون الله خلق النسوان هن دوا للرجال وهن مش عارفين هالشيء؟ لا لا لا، ما حدا يفكر هيك. نعم؟ لا لا لا، ما حدا يفكر. هلا هي المرأة مش دوا للرجال؟ لا لا. طب أنا مرتي بس كون أنا مريض، هي بمجرد ما حد عطتني هوا بصح. أنت بحالك شو بدك بغيرك؟ يمكن أنت غير غيرك. الفنان بيكون مرته هي اللي الاشياء اللي عم يشتغل فيها. بس انت مرتك هي اللي لك separate يعني. طيب شو لقيت الجواب هلا بهيدي؟ هبر هبر مليانة قبر، واذا ما عرفتها اسال عنا ابو عمر. بلوطه؟ ها؟ بلوطه؟ thank you لك. هبر هبر مليانة قبر، واذا ما عرفتاش اسال عنا ابو عمر. النسوان. شو هي؟ النسوان. هبر هبر النسوان مليانة قبر، اذا ما عرفتاش اسال عنا ابو عمر. النسوان. عندك صديق اسمه ابو عمر؟ عندي صديق اسمه ابو عمر. طيب اساله، هو بيقول لك اياه. النسوان، انا بقول لك النسوان. خلص خلص يعني شفته؟ هيدا اراء انه شو؟ النسوان. thank you يا كبير. thank you. تمام تمام حبيبي، thank you thank you. هبر هبر مليانة قبر، واذا ما عرفتاش اسال عنا ابو عمر. الله، زعفولو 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 زعفولو. شو هي؟ السفنجة اللي بينشك فيها القبر تبع الخياط. thank you لك. بركب او تبعد عنه. هبر هبر مليانة اوبر، واذا ما عرفتيش اسالي عنه ابو عمر. مين ابو عمر؟ بدك تسالي ابو عمر اذا ما عرفتيش. ما عرفتش. ابو عمر وين؟ ايه. يعني انت عندك قرايب اسمه ابو عمر؟ لا، عندي ام عمر. ام عمر؟ عندك ام عمر؟ عم تحكي جد؟ اسالي ام عمر، ما هي ام عمر مرته لابو عمر. شو؟ خلص؟ ما عرفتيها؟ قولي لهم هيك. ما عرفت. مين رح تسالي؟ ام عمر. كبيرة. thank you. هبر هبر مليان قبر، إذا ما عرفتوش اسأل عنه أبو عمر. أنت عايش فيه. أنت كل يوم إيه مليان قبر، إذا ما عرفتوش اسأل عنه أبو عمر، وأنت عايش فيه. وأنت كل يوم عايش فيه. وأنت كل يوم بقلبه. أيوه. إيه أنت ما بتنام إلا لين وجد حدك هو. الهبر. ولا مين؟ مين الهبر؟ أبو عمر. أبو عمر؟ بدك تسأل عنه أبو عمر، أبو عمر اللي بيعرفه. وين أبو عمر لنسأله؟ خلونا نشوف بعد الفاصل أبو عمر وينه لنسأله. ماشي؟ thank you لك. أهلا. بدي أنا أسألك هيك حزورة هيك نلعب شيء أنا وياك. هبر هبر مليانة قبر، إذا ما عرفتوش اسأل عنه أبو عمر. وين أبو عمر؟ والله ليك بصراحة، بصراحة نحن شايلين لآخر حلقة. بدك أبو عمر؟ ايه. عندك صديق اسمه أبو عمر؟ ايه. فيك تتصل فيه وتستعين فيه والله، بس مش اليوم، بس بعد الفاصل. هلا هو مش فاضي. ايه بس شو هي ابو عمر بقول لك شو هي النتيجة. okay بس بتصل بابو عمر. thank you لك حبيبي. thank you حبيبي. هبر هبر مليانة اوبر، واذا ما عرفتيها اسالي عنها ابو عمر. شو؟ فيك تتصلي بابو عمر؟ لا ما بدي اتصل بابو عمر. طيب بأم عمر بتعرفها؟ ليكي كل العالم بيستعملوها، كل العالم هي بتقعد حدك، بتنام حدك، بتواسيكي بس تكوني زعلانة. بيسة؟ بيسة؟ بيسة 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 ياو. بيسة بوبي. شو اسمها؟ بيسة بيسة. thank you لك. thank you so much. هبر هبر مليانة قبر، وإذا ما عرفتاش سأل عنها أبو عمر. شو؟ هبر هبر مليانة قبر، وإذا ما عرفتاش سأل عنها أبو عمر. وبتنام معك وبتقوم معك وبتقعد حدك كل يوم وبتواسيك إذا كنت زعلان. هونت لك إياها حبيبي. حبيبي شو؟ شو؟ بتواسيك إذا كنت زعلان. شو؟ يلا قول لهم. مخدة. خلص thank you لك. هبر هبر مليان قبر، إذا ما عرفتوش اسأل عنه أبو عمر. شفايفه؟ شو هي؟ شفايفه. يا لطيف يا عم شو كذاب يا بيي، هيدا الزلمة نسوانجي. بدي ما بعرف خبركم. thank you لك حبيبي، الله يقويكم. هبر هبر سلة مليانة قبر، وإذا ما عرفتيها اسأل عنها أبو عمر. بتنام معك وبتفيق معك، وإذا كنت زعلانة بتزعل معك وبتواسيكي، وهي بتروق لك راسك. القهوة، فنجان القهوة. قولي لهم هيك. فنجان القهوة. بدها غني لها يا صبابين الشاي. thank you لك. هبر هبر مليانة قبر، وإذا ما عرفتيها اسألي عنها أبو عمر. حزورة؟ حزورة. لحظة لحظة، هبر هبر ايه مليانة قبر، وإذا ما عرفتيها اسألي عنها أبو عمر. كاكتوس؟ لا. شو اسمه porcupine؟ يلا قوليها سهلة. ما بعرف ما بعرف. لا هي بترافقك وبتنام معك وبتقعد معك، وأوقات إذا منا رايقة معك بتكون موجودة معك. بدها شيء كثير simple. ما بعرف. هبر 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 مليانة قبر، وإذا ما عرفتيها اسألي عنها أبو عمر. شو سهلة؟ سهلة؟ لك شو مهضومين هالبنات، عن جد مهضومين. مخدة؟ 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 خلص ها هي؟ ها هي؟ لك شو أنا كل شيء؟ تكون معك كل شغلة، لازم تكون معك. ما هي بتكون موجودة معك، بتنام معك كمان. اما بتنام معك المخدة. شو؟ عن جد شو قلتي انت؟ عم نضلنا آخر وحدة؟ مخدة؟ مخدة. عن جد thank you لكم، انبسطت فيكم والله يخليكم لاهاليكم، وان شاء الله بضل هالبسمة على وجهكم. Okay thank you. نحن نشوف الضحك معنا. Okay merci. Thank you لكم. هبر هبر مليانة اوبر، واذا ما عرفتوش سأل عنه ابو عمر. قنفذ. شو هو؟ قنفذ شيء؟ لا. قنفذ له شو له؟ لا. مليان أوبر. شو؟ هبر هبر مليان اوبر، اذا ما عرفتوش سأل عنه ابو عمر. هو السر مع ابو عمر. بفكر باللي ناسيني. بينام معك، بقوم معك، وبيقعد حدك، وبواسيك. مخدة. شو هي؟ المخدة. قال لهم هيك. المخدة. بعد الفاصل يا كبير. هبر هبر مليانة اوبر، وإذا ما عرفتاش اسأل عنا أبو عمر. شو هي؟ قنفذ. قل لهم هيك. القنفذ. بعد الفاصل. هبر هبر مليانة اوبر، وإذا ما عرفتيها اسألي أبو عمر. يا أبو عمر وينك يا أبو عمر؟ أبو عمر منه هون. أبو عمر شو؟ راعي. هبر هبر مليانة اوبر، يعني سلة مليانة اوبر، وإذا ما عرفتيها اسألي عنها أبو عمر. توتيا؟ ليكي بدي خبرك خبرية، هي عايشة معك، عايشة بروحك، هي إذا أنت كنت تعبانة هي بتريح لك نفسيتك، هي بتقعد معك، وين ما كنت موجودة لتروقي أعصابك هي بتكون. أرجيلتي. قولي لهم. أرجيلتي. Thank you لك. انبسطت شفتك. حبيبة قلبي. هبر هبر سلة مليانة اوبر، وإذا ما عرفتاش اسأل عنا أبو عمر. عايشة معك وعايشة بروحك، وهي هي بتواسيك. عصفورة؟ عصفورة؟ شو عم تحكي؟ العصفورة؟ بعد الفاصل يا كبير. هبر هبر مليانة اوبر، إذا ما عرفتوه اسألوا أبو عمر، عم بيقولوا له tag لأبو عمر لهو يخبركم. روح.